السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنديرو درس جديد من سلسلة دروس تعلم اللغة الفرنسية بشكل طبيعي وبشكل بسيط جدا. الدرس ديال اليوم إن شاء الله غيكون حول الوصف، la description. Comment faire une description؟ كيف أصف شخص أو شيء معين. كما كتعرفوا الوصف مهم جدا كنحتاجوه في الحياة اليومية ديالنا. مثلا يقدر شي واحد مثلا يعطيك شي ماكله يقول لك كي جاتك هاد الماكله، اذا غتجاوبوا بالوصف. مثلا مشيتي لشي بلاصه معينه سولك عليها قال لك كي جاتك هذيك البلاصه، ضروري انك تقول ليه كي جاتك وبالتالي غتوصف ليه المكان. مثلا تفرجتي في شي ماتش معين قال لك شنو بان لك في هذاك الماتش، ضروري انك تجاوبي بالوصف. مثلا دوزتي شي امتحان سولك عليه مثلا كي جاك الامتحان، ضروري انك تجاوبه بالوصف. اذا الوصف مهم جدا جدا ان الانسان يعرف ليه، هو بسيط جدا. في هذا الدرس ان شاء الله غنحاول ما امكن نشوفوا جميع طرق يعني بسيطة، تقنيات سهلة، عبارات سهلة انك طرح سؤال على شي واحد انه وصف لك شي حاجة، وكذلك تجاوب على السؤال بكل بساطة تامة. إذا نبدأ على بركة الله. كما كتلاحظوا دائما كما عودتكم كنعطيكم واحد المجموعة ديال الأسئلة اللي كنحتاجوا أنك تسول شي واحد، وكذلك كنعطيك واحد المجموعة ديال الأجوبة اللي كتحتاج أنك تجاوب لنفس السؤال. إذا باش طلب من شي واحد يوصف لك شي حاجة كما بغات تكون، أو شخص معين أو حيوان، أي حاجة نامبورت كوا، إذا ضروري أنك تعرف هذه العبارات هذو. العبارة الأولى هي كالتالي: comment est يعني كيف هو أو كيف هي كذا. comment est هذاك est سي لو فيرب être راه شفناه هذا. comment est ولا comment sont إلا كان داكشي اللي بغيتي تسول عليه كثيرة بزاف. comment est إلا كانت حاجة وحدة إلى آخره. comment est وكدير الموصوف بلاصه النقط، غدير الموصوف اللي كتسول عليه. مثلا بغيت نقول له كيف هو القسم، غنقول له comment est la classe. بغيت نقول له مثلا كيف هو كيف هي المقابله، comment est le match. كيف هو كيف هي الأكلة، يعني كيفاش كتجيك الأكلة، تقول لك comment est le repas إلى آخره. العبارة الثانية هي comment tu trouves هي كيف تجد كذا وكذا. comment tu trouves متبوع بالموصوف بلاصة النقط غدير الموصوف. comment tu trouves l'examen كيف تجد الامتحان. comment tu trouves la ville de Marrakech كيف تجد مدينة مراكش. comment tu trouves le repas de mon ami كيف تجد أكلات صديقي. comment tu trouves les plats de ta mère كيف تجد أكل أمك، وصفات أمك. comment tu trouves كيف تجد كذا وكذا، متبوع بالموصوف اللي غتسول عليه. السؤال الثالث اللي يقدر نطرحه هي quel est ton avis sur ما هو رأيك في، متبوع بالموصوف بطبيعة الحال. quel est ton avis sur ce professeur. quel est ton avis sur l'ami de Hassan. ما هو رأيك في صديق حسن. quel est ton avis sur l'examen. ما هو رأيك في الامتحان. quel est ton avis sur le match d'aujourd'hui. ما هو رأيك في مقابلة اليوم. quel est ton avis sur la ville de Rabat. ما هو رأيك في مدينة الرباط إلى آخره. أو لا نقدر نقولوا ثاني que penses-tu de ما رأيك فيه. que penses-tu de ما رأيك في كذا. que penses-tu de cet homme ما رأيك في هذا الرجل. que penses-tu du comportement de ce garçon ما رأيك في سلوك هذا الولد. que penses-tu du contrôle du français ما رأيك في امتحان الفرنسية. que penses-tu du pique-nique d'hier ما رأيك في نزهة البارحة. que penses-tu إلى آخره. إذا كما كتلاحظوا هنا 4 الأسئلة جد بسيطة جدا، ما عليك إلا أن تعود نفسك عليها، أنك تعود راسك عليهم وتبقى تنطقهم وتبقى تقولهم بصوت مرتفع لكي تتمرن عليه. إذا دابا باش نجاوبوا على هذه الأسئلة غننتقلوا لبعض العبارات اللي كنستعملوا في الأجوبة، وهي
il est متبوع بماذا؟ متبوع بالصفه اللي انت بغيتي توصف ليها داك الشيء ولا داك الشخص. مثلا قلت لك كومون اي ليكزامان، كيف هو الامتحان؟ غتقول إلي فاسيل، هو سهل، متبوع الصفه. غتقول فاسيل هي صفه غديرها في بلاصه النقاط. إلي فاسيل، إلي ديفيسيل هو صعب، إلي ان بو ديفيسيل هو صعب شيئا ما الى اخره. او لا كتقول سي مباشرة، إنه كذا وكذا، سي متبوع بالصفة. مثلا comment tu trouves le festival؟ كيف تجد المهرجان؟ comment tu trouves le festival؟ غتقول مثلا سي مونوتون ممل، مثلا سي مونوتون. سي يقدر يجي واحد يقول لك مثلا سي désagréable، سي agréable، سي المهم كتعطي الصفة اللي عجبك انت. سي comment tu trouves comment tu trouves la leçon d'aujourd'hui؟ كيف تجد درس اليوم؟ comment tu trouves la leçon d'aujourd'hui؟ تقول oh c'est magnifique، c'est intéressante، c'est extraordinaire، c'est facile. يعني كتقول سي وكتعطي الصفة اللي بغيتي. je trouve ça، ولا كتقول je trouve ça هي أجد كذا، كيجيني داكشي كذا وكذا. qu'en penses-tu de ta gîne de ta mère؟ oh je trouve ça délicieux، je trouve ça délicieux. أجد هذا لذيذ، je trouve ça délicieux. quel est ton avis sur le match d'hier؟ oh je trouve ça un peu passionnant، je trouve ça un peu passionnant. أجد هذا ممتع شيئا ما، je trouve ça un peu باسيونون. اذا كما كتلاحظوا كنديروا الصفه اللي بغيتي. اذا غنعاود بشكل على عجاله. كومون اي العباره الاولى كيف هو ولا كيف هي. كومون سون كيف هي ولا الا كان مجموع. كومون تو تروف كيف تجد كذا وكذا. كيل est ton avis sur ما رايك في كذا وكذا. que penses-tu de ما رايك في ماذا تعتقد فيه. que penses-tu de ماذا تعتقد فيه كذا وكذا. que penses-tu de. الجواب il est متبوع الصفه اللي بغيتي. c'est متبوع كذلك بالصفه اللي بغيتي انت. je trouve ça كذا وكذا متبوع بالصفه اللي بغيتي. اذا هذا بشكل عجالي بعض العبارات. غنشوفوا دابا بعض الامثله. غنعطيكم بعض الامثله ديال النعوت او ديال الصفات اللي غتستعن بهم مثلا باش دير تمارين عندك في الدار. مثلا غتستعن بهاد الصفات هادو. كنعطيك لي زادجيكتيف وكنعطيك لو كونترير ديالهم، يعني العكس ديالها. مثلا جونتي لطيف، جونتي فيمينا لطيفه، جونتي جونتي. لو كونترير ديالها العكس ديالها هي ميشون ولا ميشونت، فيمينا ميشونت، ميشون ميشونت، سيء ميشون. قوي فور، forte féminin قوية، fort forte. العكس ديالها ضعيف هي faible faible faible. intelligent intelligente، ذكي ذكية، intelligent intelligente. العكس ديالها هي غبي stupide stupide، غبي غبية stupide. شجاع ولا شجاعة courageux courageuse، courageux courageuse. lâche جبان، lâche جبان lâche. مجتهد studieux ولا studieuse féminin، studieux مجتهد، studieuse مجتهدة. كسول كسول، paresseux كسولة، paresseuse، paresseux كسول، paresseuse كسولة. agréable نقدر نقولوا زوين ممتع إلى آخره. agréable désagréable غير ممتع، غير يعني سيء ما زوينش. désagréable. passionnant passionnante ممتع، passionnant ممتع، passionnante ممتعة. embêtant ممل، embêtant embêtant ممل أو مملة، إلا زدتي أو غتولي مملة. إذا هادو بعض الأمثلة اللي خصك تقيدهم في شي ورقة وبقى تراجعهم وبقى تقراهم كل يوم مثلا باش يكون عندك هاد العباره هادو. باش الا بغيتي دير شي مثال مثلا تستعمل هذوك العباره ديال السؤال ولا تستعمل العباره ديال الاجوبه، انك تقد تجاوب على هذوك الاسئله ديال الوصف بهاد الاوصاف وهاد النعوت اللي عطيتك دابا. نتمنى انك تعود راسك عليهم لكي باش يبقاو عندك باش تجمع شويه الكلمات. هاد الباجاج ضروري يكون عندك باجاج لغوي. الباجاج اللغوي راه حنا اللي ما كيتشراش، حنا اللي كنقراو. كل ما كتقرا كل ما كتجمع الباجاج. هنا كنعطيك ماذا؟ كنعطيك الاليات، كنعطيك التقنيات، كنلخص لك الطريق بزاف باش تعرف التقنيات ديال تركب جمله تعبر على الفكره. يعني كنعطيك اليات تقنيات لتعبير على فكره كتدور في الدماغ ديالك. اما المعجم اما الكلمات راه خصك تقلب عليهم من راسك وتقراهم. اذا غنشوفوا بعض الامثله بعض الاسئله. comment tu trouves le Maroc؟
comment tu trouves le Maroc. إذا هذه بعض العبارات اللي شفنا. comment tu trouves le Maroc غنقول لك il est formidable. إذا il est هذه عبارة شفناها il est formidable إنه رائع il est formidable. comment tu trouves le Maroc il est formidable. غنشوفوا et toi comment tu trouves le Maroc بالنسبة لك أنت comment tu trouves le Maroc يلا جاوبني ب il est وعطي الصفة اللي بغيتي. comment tu trouves le Maroc il est وغتجاوب الصفة اللي بغيتي أنت أوكي أو لا طرحها على الصديق ديالك. نشوفوا المثال التالي que penses-tu de l'examen que penses-tu de l'examen ماذا تعتقد في الامتحان que penses-tu de l'examen اش بان لك في الامتحان que penses-tu de l'examen انا غنجاوب c'est un peu difficile c'est un peu difficile. إذا سي شفناها يدا وشفنا que penses-tu de شفناها كذلك كسؤال وشفنا سي كجواب. c'est un peu difficile إنه صعيب شيئا ما. يلا جاوب أنت que penses-tu de l'examen que penses-tu de l'examen يلا جاوب سي وعطي الصفة اللي بغيتي أوكي مزيان. نشوفوا المثال الآخر quel est ton avis sur le film quel est ton avis sur le film ما هو رأيك على الفيلم quel est ton avis sur le film quel est ton avis sur le film أنا غنجاوب je le trouve passionnant أجده ممتعا je le trouve passionnant. إذا je le trouve شفنا كذلك هذا الجواب العبارة وشفنا quel est ton avis sur le film je le trouve passionnant أجده ممتع. يلا جاوب أنت quel est ton avis sur le film quel est ton avis sur le film يلا جاوب أنت ولا أنت quel est ton avis sur le film يلا جاوب je le trouve وعطي الصفة اللي بغيتي passionnant ممتع embêtant ممل اللي بغيتي أنت je le trouve passionnant أوكي. إذا كما كتلاحظوا هذه هي الطريقة باش كنعبروا على الوصف بطريقة يعني تقنية عبارات بسيطة جدا سهلة للحفظ. ما عليكم إلا تعودوا راسكم عليها وديروا تمارين وبقات لا تكتف يعني بالكتابة فقط ولكن تكلم تحدث بهذه العبارات وتكلم لكي تبقى راسخة في ذهنك ان شاء الله باش تولفوها وتولفوا هذه العبارات لحقاش مهمه جدا. اذا هذه هي وضعيه جديده من الحياه الوضعيه اليوميه جبناها لكم انك كيفاش كتسول على ان شي واحد كطلب منه يوصف لك شي حاجه وكيفاش كتجاوب على هذا السؤال. واتمنى لكم يعني درس يعني نتمنى انكم تدوزوا هذا الدرس بشكل ممتع جدا ونتمنى انكم يعني تستفدوا ولا تنسوا الاشتراك في القناه عبر الضغط على اشتراك والمشاركة وكذلك على الضغط على اللايك إذا أعجبكم الفيديو إذا أعجبكم هذا الدرس. إذا نتمنى لكم يعني تمارين موفقة وكذلك أنكم تعودوا راسكم إن شاء الله بحول الله تعالى. إذا إلى اللقاء إلى درس جديد بحول الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.